هل ممكن يجي في بالك ان ربنا عز وجل غافل عن امر ما او نسي يشرع حاجه في عصرنا او في الوقت الحالي عشان يجي بشر او انسان يعدل عليها؟ قال تعالى في كتابه بعد بسم الله الرحمن الرحيم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أكملت لكم دينكم، كمال الدين بلا نقص، وأتممته بلا زيادة. واحد يقول طب ما هو في أحكام جديدة بتطلع عشان تواكب العصر والكلام عن تجديد الدين والأفكار اللي بنسمعها اليومين دول. نقول له اوعى تقول الكلام ده انت كده أكنك بتقول ربنا سبحانه وتعالى غفل عن كذا ولم ينزل حكم كذا. طبعا الكلام ده لا يليق بالله عز وجل، وخاصة بعد نزول هذه الآية لا يصح أبدا قول هذا الكلام. ورضيت لكم الإسلام دينا، يبقى أكملت وأتممت ورضيت. فمن رضي بغير الإسلام دينا فهو كده أكنه غلب رضاه على رضا ربه عز وجل. اللي يقول لك أنا مش راضي بالإسلام ومش عاجبني الإسلام أو الإسلام دين فيه حاجات ناقصة، يبقى كده أكنه بيقول إن هو ارتضى حكم نفسه وارتضى رأيه الشخصي على أمر الله عز وجل عياذا بالله. ومن أكبر نعم الله سبحانه وتعالى علينا وعلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم إكمال الدين وتمامه. فإحنا مش محتاجين دين غيره ولا نبي يأتي بعد محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك كان هو النبي الخاتم، وربنا سبحانه وتعالى أرسله إلى الجن والإنس. فما فيش حلال غير اللي جاء على لسان محمد صلى الله عليه وسلم واللي هو حلله لنا، وما فيش حرام تاني غير اللي سيدنا محمد أخبرنا إن هو حرام. ولا يوجد دين آخر غير شرعة محمد صلى الله عليه وسلم، وكل اللي قال وأخبر بصدق ما فيهوش لا كذب ولا خلاف. وأتممت عليكم نعمتي، يقول الطبري: أتممت عليكم نعمتي يعني تميت عليكم نعمتي يا مسلمين بإن أنا نصرتكم على المشركين ونفيتهم بره البلاد، وأطعت عليهم طمعهم في إنهم يضلوكم وترجعوا مشركين تاني، ورضيت لكم الإسلام دينا. يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا ارضوا بالدين ده لنفسكم، لأن ده الدين اللي ربنا سبحانه وتعالى رضي به وأحبه وبعث به أفضل الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، ونزل به أشرف الكلام وهو القرآن الكريم. ورضيت لكم الإسلام دينا. السؤال هنا، قبل اليوم ده، قبل نزول الآية دي، ربنا سبحانه وتعالى لم يكن راضيا بالإسلام دينا؟ فاحنا بنقول إن أحكام الإسلام والشرائع كانت بتنزل واحدة واحدة على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أمته. فلما وصل الإسلام للحالة دي أو للصورة دي اللي وصلها الإسلام من الأحكام الإيمانية والشرعية في يوم نزول الآية، ساعتها رضي الله تعالى به، رضي بالإسلام بهذه الصورة. فيا أيها المسلمون الزموا بالإسلام بالحالة دي بالشكل ده بالصورة اللي ربنا سبحانه وتعالى رضي به لنبيه وللمسلمين. قال السدي: الآية دي نزلت يوم عرفة وما نزلش بعدها لا حلال ولا حرام تاني. وقال ابن جرير إن رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي بعد نزول الآية دي ب81 يوم. وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الآية دي نزلت في يوم عرفة، ولما نزلت وسمعها عمر بن الخطاب بكى بكاء شديد. فالنبي صلى الله عليه وسلم بيقول له، قال له: ما يبكيك؟ ايه اللي مزعلك وايه اللي خلاك بتبكي؟ فقال عمر: أبكاني أننا كنا في زيادة من ديننا، فأما إذا كمل فإنه لم يكمل شيء إلا نقص. يعني سيدنا عمر بن الخطاب بيقول احنا طول ما الوحي كان بينزل على محمد صلى الله عليه وسلم فبينزل علينا أوامر ونواهي وإيمانيات، فاحنا عمالين نزداد في الدين ونزداد في الإيمانيات والشعائر. لكن طالما دلوقتي الدين اكتمل فما فيش حاجة كاملة إلا وبتنقص. يعني طالما ربنا سبحانه وتعالى أنزل الآية دي ورضي به على هذا الشكل وأنه دلوقتي حالا بقى كامل، فإنه أكيد بعد كده هينقص. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر: صدقت. وهو هنا المقصود بالحديث مش الدين نفسه اللي هينقص، هو يقصد الدين في قلوب الناس هو اللي هينقص. وفي حديث تاني بيأكد المعنى ده، قال صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما كان، فطوبى للغرباء. الإمام أحمد بيقول: جاء رجل من اليهود إلى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال: يا أمير المؤمنين، إنكم تقرؤون آية في كتابكم لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. الراجل اليهودي ده جه لسيدنا عمر بن الخطاب وبيقول له: انتوا المسلمين نزلت عليكم آية، نزلت على رسولكم يعني محمد صلى الله عليه وسلم، لو الآية دي نزلت فينا احنا اليهود كان اليوم اللي نزلت فيه الآية دي كنا خليناه عيد. فقال عمر: وأي آية؟ يعني سيدنا عمر بيسأله: آية اللي انت تقصدها؟ فقال له: اليوم أكملت لكم دينكم. فتهلل وجه عمر وقال: والله إني لأعلم اليوم الذي نزلت على رسول الله، والساعة التي نزلت فيها نزلت عشية عرفة يوم الجمعة. سيدنا عمر بيقول لليهودي ده وهو مبسوط وحاسس بالفخر: أنا عارف الآية دي نزلت إمتى والساعة الوقت يعني اللي نزلت فيه على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والآية دي نزلت يوم جمعة وكان موافق يوم عرفة، وكمان نزلت بالليل عشية يوم عرفة. والحمد لله إن يوم الجمعة ويوم عرفة عندنا إحنا كمسلمين أعياد.